أرفع الصبر في حكم القدر هل لنا منصف يجل الخبر يا رفاق الصبر في حكم القدر هل لنا من منصف يجل الخبر أين كان الحب أو كيف الظهر أين كان الحب أو كيف الظهر سحر لحظ أم عن الغيب صلى سحر لحظ أم عن الغيب والله صدر أين كان الحب كان من قبل البشر حيث لا شغل ولا قيد الصور أين كان الحب كان من قبل البشر حيث لا شغل ولا قيد صور قامت الألباب بل زاغ البصر البصر آمت الأرواح من غير حذر الحب ما بدا في جيك لن إلا قدر الحب ما بدا في هيكل إلا وقدر أين كان الحب كان من قبل خلق البشر حيث لا
شغل ولا قيد صور آبت الأرواح استتر نحن في العشاق نقتص العثر الحب ما بدا في جيكل إلا قدر طلت الألباب بل زاغ البصر عين سر مس قلبا فاستعر وانجلى لي أينما ظل وحر صاجر دوما بخير أو بالشر وانجلى في أينما فاشهد وقر صاغر دوما بخير أو بالشر Mm-hmm.
آمت الأرواح أما تنظر الطير المقفص يافة إذا ذكر الأوطان حن إلى المغنم يفرج بالتغريد ما بفؤاده فتضطرب الأعضاء في الحس والمعنى ويرقص في الأقفاص شوقا إلى اللقاء فيطرب أرباب العقول إذا غنى هامت الأرواح من غير حذر هامت ومن غير حذر هامت الأرواح من غير حذر الحب نحن في الأشباح نقتص الأثر الحب ما بدا في هيكل إلا قهر ضلت الألباب بل زاغ البصر ضلت الألباب بل زاغ البصر الحب ما بدا في هيكل إلا وقهر الحب حرفان تفصيلا وإجمالا حاؤه حيرة وباؤه بلاء هيكل إلا وقدر و
وانجلى. في أينما فاشهد وقر صاغر دوما بخير أو بشر. وانجلى لي في أينما فشهد وقر صاغر دوما بخير أو بشر. يا ويل من أوهمت وسولت لي لم تزر. نفسي أوهمت لي وسولت لي يا ربي ولم تذر. والنفس من خيرها في خير عافية، والنفس من شرها في مرتع وخمير. اللهم سلم يا رب. ويلي مني ويلي مما بين جنبي يا رب. والنفس كالطفل إن تهمله شاب على حب الرضاع، وإن تفطمه ينفطم. احذر هواك وحاذر أن تولي إن لغوى ما تولى يصم أو يصم. ويل نفسي ويل نفسي كنت تصليني سكر كنت تصليني سكر أو قمت لي سولت لي لم تزر لم تزر. يا رب أوقمت لم تزر. فوالله ما عصيتك استهانة بك، ولكن جاء نفسي وشيطاني ما عصينا استهانة بك، ولكن نجا النفس والضعف يا رب. نفسي سولت لي ونفسي أوقمت لي لم تذر. فأشرقي يا روحي تحرري يا روحي، إني في خطر إني في خطر. أدركي يا آل البيت فقد حان السفر. أدركي الأحبة فقد حان السفر. فوالله مهما طال العمر لابد
من السفر مغناطان على الأجل عليك حسن العاقبة يا رب عليك حسن اللقاء يا رب العبيد في حاجة إلى الرحمة وإلى المغفرة وإلى العفو الخلق في حاجة قويهم ضعيف وغنيهم فقير الخلق في حاجة الخلق في حاجة إلى عفوك كنت تصلي سقر أوهمت لي سولت لم تزر أشرقي يا روحي إني في خطر أدركي رقبي قد حان السفر أشرقي يا روحي إني في خطر أدركي رقبي فقد حان السفر والله مهما طال العمر لابد من السفر كم سأنادي تاركاً قلبي لصبر أو عمر يصطلي مر احتجاب لا يزر طينتي كوني مجيناً لا حجر فأي قلب مل صبرا واستجر بعدما أطلاه حب فانكسر نعم يا عم
وأنادي من على هجري أصر كم زأنادي وأنادي من على هجري أصر كان قلبي لصبر أو أمر يصطلي كم زأنادي وأنادي من على غير أصر لصبر أو أمر بعد عمري كي أرى ويا حسرتي إن لم أرى بعت لكي أرى ويا حسرتي إن لم أرى بعد عمري فوا ووا عليك يا وأنا لي في بحر الآلام لجج تروي عني بعض ما أخفي لي في بحر الآلام لجج تروي عني بعض ما أخفي فنيت زماني قبل أن أعيش وجاز خطابي فقل من يدري يصرخ القلب مناديا نديمه وهمه في ظلام الليل يشقيه فظلام قبري قد حار فكري وخلد نعيمي أصبحت لا أدري كم زأنادي وأنادي من على غير أصر تاركا قلبي لصبر أو أمر يا من غير بعد ما أضناه حب أنك
انكسر كم زعونا صار تارك القلب لصابر او امر اذعت عمري يا رب بعد الضيار بعد ما اضنى فانكسر لا تلوموني سيد بدو انا او حضر لا تلوموني لا تلوموني كم للحب خر سيد بدو إن كان أو حضر واعتزمت السير في هدي القمر سيرة المختار سيدنا النبي هو زي أذكى السير لا تلومون قبل الحب خر خر ياسيا سيد بدو كان أو حضر بعد عمري ضجر بعدما زكت ارتطامات الفكر والدوام شاقته اعتزمت السيف في هذه القمر سيرة المختار سجن النبي اعتزمت السيف في هدي القمر سيرة المختار وزيع أزكى السير والدوى شاغت عين النظر بعدما أدخلت من باب أغر باب آل البيت البشر باب آل البيت خير البشر باب آل البيت خير البشر فأشرقت شمس على أرض القمر وانجلت للروح أسرار القدر فصرت ملكا وتحيط بي النجاة أنا صرت ملكا لا تحيط بي النجاة بل محيط جامع غيهبي قد زغر ربي صفاني يا ربي حقك رب صفاني و
واصطفاني على الخلق جمعا إذ قال يا موسى وجئت على